المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا السماء انشقت وجعلت فيها وحكم إذا العروض وألقتنا فيها وحكمت وأجرت فيها وحكمت يا أيها الإنسان لا تطمع إلى ربك فلا تطمع كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا ويقول إلى أهله مسرورا وما نلقي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو صدورا يستسعد كان في أهله مسرورا إنه من أن يحب لا يكره فإن مسرورا ولا يحسن بالشر والمن وسوف الأرض ستتقون وفاقوا ما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون الله أكبر. الله أكبر. فإن الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوم وبشروا بعذاب أليم الذين آمنوا والصالحات والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود إلا ذات الأخدود هم عليها قوت وهم على ما يفعل لكم من الشهود وما نفعوا منهم لا يؤمن بالله العزيز الحميد الذين هم من السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفضل الكبير إنما الشر بكل شديد ويبدو ويعز والعفو والودود العرش المجيد فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود فعلى وسط الذي يكون بذكر والله بورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. الله